سلام سلام كورات خطاتلتي بزلكم وهينكم نزا فيديو تريو بملكم سلامكم بزح ترف يبللي لوم معنتي حيزلكم زمصاخ فيديو ناي عداغانا وعلو لوم معنتي معلت قدامينا ناي عداغ خمس عداغا كم تقول غيزه زبلكم معلت قداميو معلت قدام اسميزا خمي وعلو نزبل ناي بونا زيتي بربره حد نغرات واغام يحيزلكم مزين هنا خصا مጨረሻ تخاتلو كاخا لايك شير سبسكرايب مغبار اي ترسعو كومنتاتكم مبرتاعكم كل جزء أي فريني زوم حاتي أنا بز زيت تاتريو لكم بقو خجمرها لكم بربرني أو زمو ببربرة خجمر لكم بربرة زتريو لكم شدشتن حمسانيو نخيلو مالتيو زتريو لكم تصوري بربرة يتواهيلو دحان زحشي يمثل جن نخيلو شدشتن حمسانيو قدم حزي خندي نيرو قدم زغدفكو انا 350 زخونه غيزه ميت وصح نيروس سب كمي تصليل نيرو حزي كن 650 شوعتي نيو از تريو لكم بنا خا نخيلو ككم درجه يفلاليو 50 نيو 900 نيو اذا تريو لكم 900 يا بطعم زحمه قصليم زوزحو خاني 850 نيلو مالتي زيتي ناي زيت واقع حمشت لترو بحمشت لتر جزءنا بحمشت لتر طيا حمشت لترو شحن شدشتن سلاسان شحن شدشتن حمسان كسب شحن شدشت مانو شحن حمشت ميتن አሎ ማለት ከከም ደረጃ ይፈላልዩ ዝሮ ግን حمشت لتر ቆንጆ ዘይት ልበሃል ኦማር ዝበሃል ዘይት ቆንጆ ይውሎ ብዙሕ ሰብ ግን ኣነ ክልተ ግዜ ተጠቂመስ ውድ እዩ ዝብል بزخونه جن شحن شدشتن حمسان شحن شدشتن سلاسان حد بوتاتات كعا مالتي كم إتاتينيو زي أقحط ريو لهم نيا أقحط واقع عد محزي سارح لكم نيريا كم زي تريو لهم مثل عداقانا دقر من قدكم ناراهم تعدا شبرتي سلستن حمسان إيو تواهيلو نخيلو أوزخ عاج عماتات أنسي موات عما بك أمنم دس زبلني رخوكم نخندي جيرج عما خجز خابزبل جن منم دس زبلني رخوكم وقعزو تريو لكم سكزي أم بك خجز إلى لو ما أنت جزي أم بي كل جزء زخد كوسي قلل زبل موات أي بلين بك سليبر يزدك أمنا سليبر كعال ختما قال اختوت ألو سيدبرا كان شو كم زيتات عينت كي جز خعد دس زبلن السئينة منم دس زبلن عما يرخوكم بزخونا جنوم ما أنت زياتهم سو إذا أحن قاني يولونن جن سو إذا جزي أيوب كم زتريوهم لكم ما ليس يوم كده واقعهم كندي مسيلكم خلتن 80 كلتن 50 تدرادي رجزي أيوب مالتيو عماتات ياو كم زي شوباتو مسالي جلا كلتن 50 قالتاشي إني زتريوهم لكم فرشة شو منتشحيو إلهم هو أنا مكان دسيبلن قلنا يجزا فرشة ويكعام من صاف زتريوهم لكم شو منتشح إلهم هو مالتيو أوزي عداقات أسمياتنا نينا عداقات أسميو عدتاتنا تأسمي شد ألوا تأسمي خنديلو نزول كعه كرئيكم مو نزت أسمتات كندينا ولونيرو نزاوزنيات أسمسي شدشتمئتي إلنا ساتر إيوالكم تأسمي شدشتمئتي تواهيلا مالتيو بزاقات أمي لحم اختراو حدلي سلوكم سوات تأسمي كم زي زشوت تحت 400 شوت تأسمي يلن نزو تريو لكم جن 600 شوت مالتي صباخ على الليترو خندي شوت مسيلكم زي تحقونه تخوينو 5 زي تحقونه تخوينو خع 7 يشوت لليترو مالتي እና لحمي مفراي من لحمي من ربحسي تدلي 7 تهليكم ترفاما يا الى يحسن مستني او نغرات كتريون هلخا كم تريو لكم اوسخ عبلس تجميرو بلس أنا وزوج أخو عداقة بلس كاوز جمرون كان تصنحيو خلتا سلسة قدام جيريو خمسة تريو لهم قدام كم حد بوتاتا رح زولا قطرات يمصينا لحد 10 قرشي شوط مالتيو بلس اذن كاب قطر حيزنو زمص بعلتن كعه حمشتي شطوين ግን ዘን ሸቃጦት ኮይነን ካብ ገጠር ካብዞም ዝሸጡ ካብዞም በዓል ዋና በለስ ዝሸጡ ተረኪበን ዝሸጡ ሰባት ግን እንደ መስይልኩን 10 ለሓንቲ ማለት እዩ እና ንበለስ ዘለን ፍቅር ክነግረኩም ይክልን ኣነ ኣርስዋይ ጠኒሰሲ ኩሉ ጽልዩን ነይሩ ግን ዘይጽልአኒ ነገር ታዩ በለስና ጸባ እንጀራየን ዘይጽልአኒ በለስ ብጣዕሚ ዝበልዕ ነይረ ንነብሰ ፀሮ ይፍቀድን ይበሃል ነይሩ ግን ሰው ኢለ ዝበልዕ ነይረ
مقد خعا أزي ناي ولدنا مويا 450 يشوت إذا تريوا لهم مقدي لو ممكن كم زي زتك أميلن من الواحد نولدي نقطرات زي كوينو ولا وزي ختماس قريو إذا جامعتون كم زي تريوا لهم إذا تاتي ب550 300 يأزولكم ساعة 350 يركبيو قومن ذات رئيوا لهم ذا ولا حيزات تزنورت يسرح مشتاق قرشي قومن دحانيني لو معنتي حسر كعخريكم يي نحسر واقع بتعمي تجرمة جن طيقة ما يفلتن واقوم بتعمي تجرمني زر فوكس لزخوني يمسلني نزات رئيوا لهم كنت الحسر 350 إلو مو مالتيو من الوقت ناي حسر واقع تفولتو تدولي سوات تهليهم 350 إلو مو إزي حسر أنا حسر كبار المسلني برق 350 ويو حسر كوينو تفت بلس كم زو حدو مسيلو نيروا جن كعس تنكفتين من البحث نحرم معلتم زي كو علاني خيل بزخونا جن واقو نزي مسل احتاج عدنا خمسة ترقيو لخميو زي بلو حسر يبهال بناي حسر عداقة قزاتنا نينا بزن لعلنا وزأخ عزلو نقرات كرئيكم يه أوزي كاوزو زمسلنا خاص تايدنا رخينا أو تحتي بربرة أرئيكم نيرة شدشتن حامسان مالتي أو تحتي أو عداقا يكونن أوزي كباب خعا بقوني زي شوط له بربرة مالتي أوزي كباب زي بربرة بخندي رخينا مسيلكم ب500 زم ترئيوم لهم ب500 سورار يلو كلتكم تعلم تقيسي من دقيقة يصنحون ب500 بربرة نيرو مالتي كن زترئيو لهم بربرة صعدا نيرو ندعي صبق يكون مثلا بزخونه جن زترئيو لهمنا مستنعنتون نጻጽርዎ ናይ በርበረ ዋጋ بعدنا ዝሕስ ሰዓት ነዚ መስል ማለት እዩ ኣብ ዕዳጋና ኣብ ድንኳናት ይፈላለ እንዲሁ በርግጥ ግን ከዓ ናይቲ ኮሚደረ እንትን ደረጃውንስ ይፈላለዩ ሕዚ ዝ500 ጻዕዳ ነይርዎ እቲ ሓደ ግን ጽሩይ ነይሩ ኣብዚ ከዓ ድንሽ ሎሚ ብጣዕሚ ረኺሱንዮ 30 ይንኤል ኪሎ ካልኦት ግን ብጣዕሚ የተገረመ ስፌዛ በነገራችን ላይ ወሲኹኝ ብጣዕሚ በጀካ ድንሽ ካሮት ጎመን ምናምን ኮሚደረና ሽጉርቲ ሰማይ ይኮይኑ ካብቲ ናይ ቅድሚ ሕዚ ዝነበረሲ ብጣዕሚ ወሲኹ ማለት እዩ ኣብዚ ትርእይዎ ኣለኹም ሓሸናታት ንኦ ሻንጣታት ንኦ ገመዳት ንኦ 30 ቅርሺ ገለ ይሽወጥ ዝሓሸናታት ትርእይዎ ኣለኹም ዕዳጋና ነዚኣ ትመስል ዕዳጋና ዝናፈቐትኩም ያው ከምቲ ልሙድ ንኽትፈልጡ ዝኣክል ይኹን ነገር ዝናገረኩም ኢለኩም እየ ኣውዚ በለስ እንዮ እዚ ከዓ ብሎ በለስ እዩ ናይ በለስ መሸጢ እዩ ከምዚ ትርእይዎ ኣለኹም ብዙሕ በለሳት ይኣትዩ እንዮ ንሓንቲ 10 ያው ቆንጆ በለሳት ይኣትዩ እንዮ ግን 10 በሊዕኻስ 100 ቅርሺ ትኸፍል ወይ ዝቆልዓ ከም ገሊልንዋ ዝሮ ድኡንያ ያቡይኑ ንምንታይ ተቆርፂ ኣለኹ ከይትብሉ ግደፍ ምናምን ትብሉላ ያድኡና ኣውዚ ጽላል ዝተገበሮ በለስ እንኦ ደስ ኢሉና ዝሑል ካብዚ መሪፅና ክንበልዕ ኢና ንለኩም ከዓ ከይትናፍቑ እሺ ሕጀኹም በለስ ናፊቑና ከይትብሉ ኣብቲ ክረምቲ ብደንብ ዝናፍቐካ እምበር ሕዚ እንኳን ወቕቱ ስለዘይኮነስ ያን ያክል ደስ ይብለካን ግን ከዓ ያው ሓደ ግዜ ስዕሉ ደስ ዝብለካ ነገር ኣሎ ብኸምኡ ምክንያት ኢና በሊዕና ግን ዝበለሲ ከምዚ ትርእይዎ ኣለኹም ምስ ንሓጋይ ይመስል ብደንብ ቆንጆ በለሲ ኮይኑ እኒኦ ብጣዕሚ እኳ ተዘይበሰለ ያው ክረምቲ እውን ከምዚ እንዲ ዘሎት በለስ ብዝኾነ ግን ደስ ዝብል በለሳት እኒኦ ኣብ ሓደ ዓድታት ኣቐዲሙ ዝበስለሉ ግዜ ኣሎ ግን ሓንቲ ናጠየቅኩዋሲ ክሳዕ መስከረም ይጸንሕ እዩ ገለና በለትኒ ዋላ ቀዲሙ ይጽንሕ እምበር ከም ሃገሩ ክሳዕ መስከረም ይጸንሕ እዩ ገለላህኒ ጣጢዕ ትርእይዎ ኣለኹም ንሸሃነ 130 እዩ መጎጎ እዛ ዝዓለፈት ዝረአኹምዋ ን450 ምናምን እዩ ንወለድ እምበር ሕዚ እሱ ዝጥቀም ሰብ የለን ግን ምናልባት ንሓደ ንገጠራት ይኾን እዩ 450 እያ ሎሚ መጎጎ እዚ ትርእይዎ ኣለኹም ከዓ ቀመማት ብዙይ ልልየ ዘሎ ከዓ እንታይ ይበሃል ዳ ደርሁ ፀፃውቲ ብሎ ጥሕሊ ብሎ መዓር ይርከብ እዛ ሽሮ ከዓ ትርእይዋ ኣለኹም በዚኣ እንደየን ዘላኒ 120 ንሸሃነ ማለት እዩ ብዓተሩ ከዓ ክጥይቐልኩም እየ በርበረና ዙ ሽሮ ካብዚ ምግዛእ ናይ ባዕልኻ ምጥሓኒ ፅቡቕ ምክንያቱ ብዙሕ ነገር ይሕወሶ ስለ ዝበሃል እዘን ሰበይቲ ግን ሽሮና ማነው ዙ ዓተርና ዓልቋዩ
نشهانة جن 120 إلو مالتي زتريو لكن كل ناي عداقة بربرة سو بزحي مرصون من هالوات دنجت بقى نهزوز قلوي سو منم زي ولو تخوين مبر تمرات يكونن بعلى خاطحين كايتصبو أزي تريو لكم بناتات تزرقحني أو بزحي مسل جن كبار يني أو بتعمي خبار أو زي تقطع تريو لهم بزا شهانة 220 لوا يهو بتعمي خويرني بنقراتشن لاي كل نقر بز خبابيتات كعا خمز تريو لهم عاتر علقواي أخلي طاف زشوط ألو كبابيو إذا تريو لهم نايشرو عاتر لخيلو 140 تريو لهم كيلو مخاسس كيلويات بهال بقى 140 يشوط بالتيو رئيكم دو أفعالاي تطحون بشهانة 120 إذن 140 درودروجن نايو على خاطحين كأيو تصبو مالتيو انقوحو بتعمي خبرني زو تريو لهم كعا ناي بوتاتات ناي درونا ناي انقوحو قلتاتيو انقوحو سي 10 شعانتينيو بتعمي خبيرو ياو سعر سلازخوني مسلني حز قعا ناو داقي شوتات بوتا خيدة واقاتاتو قطريقو موقو جيشو خندي شوت زي ناي جيشو زشوت ألو بوتا يدنيو جيشو خاب قدمو خبار نديو لو مخا عمست خونتات بتعمي خبار نيو مالتيو نزات رئيو لكم سي نزن سويت زحز ألوع 350 إيدنا مالتيو زاقشو ياو كم زات رئيو لكم 350 إيدنا ياو قداك تقورو تحاسو ويقعد فولت تدلو زرو هنتات عدخا مفتات أقداس نديو خاو خعا حدا وطات حويس تايجير مسلكم عداق حمز قبي مولو تواهيد عنهم كان يرأخون جن مينو على نشتقيدنا وحنت أوعيدن قلقا إلا لين هالواسي قبي مولو خلو جيشوتات تخيلوه مالتيو جيشو مستقلو جن كل فوريو عاويو شقالو أوعيدو نعداق أوعيدونا كم مقبار ميكاليو ياو بيزنس وانا ورأسي مبر كل نقراو إيدكايو زرو جن جيشو خمز تريقوا لهم واقعو نزا تريقوا لهم كعا 400 إلومنا نزا هزا تانيا 400 يايدنا نايهو خمزة تريقوا لهم ناي جيشو واقع نزي مسل حزا خعا نافتو ناي اسفيزا وعلو خبلوكمي اسفيزا بتعمي خبر مالت دوم عنتي خويرو ازخو لكم جن تايو أوزي صوم جيزي ناي دنش واقع نخيلو 7-8 نيرو اسون أيركب نيرو ناي كوميدرنا شغورتجن دحان نيرو واقعو مالتيو حزق عبت تزاراري ناي دنش واقع بتعمي حسير نيو 30 ينيلو خيلو 30 طعوي تتوهيلو قع 35 ناي كوميدرنا ناي شغورت واقع جن شغورتي 7 كوميدرون 7 نيرو مالتي اتحما زبال كوميدره 6 قرشو إلو مالتي صعدا شكرت خمزة تريو لهم كعا 3-5-3-8 يولو نيرو بزخونه شكرتنا كوميدره بتعمي خبار انا خعب كوميدره اي خللي سلسي بتعمي زفوت بقى بسلسي بربرنا كوميدره نجر زتحاوسه نجر بتعمي دس لنا كوميدره جن كبيره لومي ياو كيلو خيله طرح يسكا مقاديانيا زتريو لهم جن أم زتريو لهم قنجيو جن كباريو مالتي قعدة سلكا نجر كل جيزي أيو سخنا يعنسن كم زرقهم ونسرعت 10 إن شوطة تنا 10 قعة بزحيو قومن إننا كاروتون دحاني كاروت لما عنتي نقيلو 30 نيرو قومن ويك عتقل الحملون دحاني نيرو واقو أي كانن جن كوميدرنا شكورتي سماي تسعيلو نا نايلو ما عنت زنبر عداقة نزي مسل نيرو أوقات على فيديو خا بقالي الساعة رخة سلامكم بزح ترفي ولا لي سسنا ينعاكم لايك شير سبسكرايب مقبارك عاي ترسعوا